السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد ونمروا نشوفوا لا كوريكسيون دو ليكزيرس نيميرو 4. هذا آخر تمرين اللي غادي نشوفوه في هذا لوكور هذا. سوا f la fonction définie par f de x égale racine x carré moins 4 moins x. La première question, déterminer df, c'est-à-dire le domaine de définition de la fonction f. يلا لاحظ معايا هاد la fonction كيفاش نتعامل معها. df c'est la première question. شنو هي لا كونديسيون اللي غناخد هنايا؟ هنا كتشوف عندي لا غاسين، يعني اللي وسط لا غاسين خصو يكون بوزيتيف، سيتادير سي بريور ايغال ا زيرو. سي اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري، يعني اول حاجه ندير اون بوز كو اكس كاري موان 4 ايغال ا زيرو، سيتادير اون ايكواسيون غادي نلقى لها لي سوليسيون ديالها. باينين شنو هما لي سوليسيون. علاش؟ لان عندنا اكس كاري موان 2 كاري سي اون ايدونتيتي روماركابل، غادي تكون هي اكس ايغال ا 2 او بيان اكس ايغال ا موان 2. غادي نديرو لو طابلو دو سين هكذا، عارفين بلي ا ليكستيريور دي غاسيون اون بوز لو سين دو ا. هنا بما ان ا اللي هي 1 يعني بوزيتيف وهنا غادي يكون نيجاتيف، يعني فين كتكون اكس كاري موان 4 بوزيتيف sur les deux intervalles moins l'infini moins 2 et 2 plus l'infini. Donc df de moins l'infini jusqu'à moins 2 et de 2 jusqu'à plus l'infini. يلا دابا ننتقلوا. La deuxième question, calculer la limite, la valeur absolue de x tend vers plus l'infini de f de x. ملي كتشوف la valeur absolue de x tend vers plus l'infini، عرف انا بلي البروف سولك على la limite quand x tend vers plus l'infini et la limite quand x tend vers moins l'infini. يعني هاد السؤال هذا راه فيه بلوس وفيه موان l'infini. واش متفقين؟ يعني فاطمه يكتب لك لا ليميت كون اكس طون فيغ بليس لانفيني دو اف دو اكس، وغادي يولي يكتب لك لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني، يعني كتجمعهم في سؤال واحد. يعني كيفاش نجاوب على هاد لا كيسيون؟ لاحظ معايا، هنا ندير اكس كاري موان 4 موان اكس. دابا في حالة عوضت بالبلوس لانفيني، يعني لا غومبلاسيت بالبلوس لانفيني، هادشي اللي وسط لا غاسين غادي يكون هو بلوس لانفيني، يعني اون فوا كندخل عليه لا غاسين تيكون بلوس لانفيني، وهنا تكون موان لانفيني، يعني فورم انديتيرميني. هادشي لاقمت باللو غومبلاسمون ديريكت. يعني شنو غادي ندير نبطو شويه لتحت. انا غادي نحاول ندير، شوف معايا، يا اما غادي ندير لو كونجوغي ولا غادي ندير لا فاكتوريزاسيون. يعني باش نبدا واش بلو كونجوغي ولا خصني ندير لا فاكتوريزاسيون. هنا لا فاكتوريزاسيون بالاكس كاري ملي غادي تخرج، هنا غادي تخرج بالاكس، وانا كتشوفوا عندي بلس اكس وانا موان اكس، ودي كنت قلتها لكم في لو كور ديال لي ليميت. يعني اون فوا ملي غنفاكتوريزي بالاكس كاري ملي تخرج موسط لا غاسين تخرج بالاكس، لان اكس طون فيغ بلس لانفيني، يعني تولي اكس موان اكس اللي هي زيرو، يعني لا فاكتوريزاسيون ما خداماش. خصني ندير لو كونجوغي وعاد نفكر من بعد ندير لا فاكتوريزاسيون. واش متفقين؟ لو كونجوغي ديال اكس كاري موان 4 موان اكس غادي يكون هو غاسين اكس كاري موان 4 moins 4 plus x sur racine x carré moins 4 plus x. a moins b facteur de a plus b اللي هي a carré moins b carré، هادي كنعرفوها كاملين. a moins b facteur de a plus b غادي تكون هي x carré moins 4 موان اكس كاري. هادي هي الأ ملي ندير ليها كاري غادي يطير هاد لا غاسين، تبقى هي اكس كاري موان 4. الموان ديال لا غولاسيون اللي قلت لكم بي كاري، بي اللي هي اكس ملي نديرها الكاري تولي اكس كاري. واضح؟ سور غاسين اكس كاري موان 4 بلس اكس. غادي نسامبليفيي، شحال تبقى؟ غادي نكمل هنايا، ندير هنا بلس لانفيني moins 4 sur racine x carré moins 4 plus x. دابا غادي ندير لو غومبلاسمون. دابا لاحظ معايا في لو دينيميناتور شحال تكون. هاي شوف معايا الفوق غادي تكون اللي هي موان 4، مي هنا في لو دينيميناتور قلت لكم لا ليميت كون x طون فيغ بلس لانفيني x كاري موان 4 اللي هي بلس لانفيني، يعني ملي كدير لا غاسين c'est plus l'infini. Plus l'infini, c'est plus l'infini. Moins 4 sur l'infini, اللي هي 0. واش متفقين؟ كاغ نجي نكتب
la limite quand x tend vers plus l'infini, x carré moins 4, c'est plus l'infini, alors la limite quand x tend vers plus l'infini, racine x carré moins 4, c'est plus l'infini. ونزيد معهم la limite quand x tend vers plus l'infini de x اللي هي plus l'infini. Plus l'infini plus l'infini c'est plus l'infini. واضح؟ حنا لقينا moins 4 sur plus l'infini اللي هي 0. حنا حسبنا la limite quand x tend vers plus l'infini. دابا نشوفو la limite quand x tend vers moins l'infini, racine x carré moins 4 moins x. يعني هادي هي la fonction ديالنا moins x عفوا. هادي هي la fonction ديالنا. غادي نغومبلاسي اللي وسط لا راسين عطانا بلوس لانفيني، راسين بلوس لانفيني بلوس لانفيني، موان مع الموان اللي هي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني. غادي نكتب بلوس لانفيني مي غنجي نقول علاش، كار لا ليميت، يعني هادشي اللي كتبتو هنايا غادي نولي نعاودو. شوف معايا هادشي اللي درتو هنا، شوف معايا غنهز هادشي كاملو غادي نحطو هنايا بحال هكا، نحيدو لينا هادي ونحطو هادي هنايا، مي غير ليميت غادي نبدل موان لانفيني باش غادي نبدل بلوس لانفيني بموان لانفيني. هادشي اللي كاين. شوف معايا هادي كذلك وهادي كذلك، هادي او موان لانفيني، مي هنا عندنا موان اكس. موان اكس عندنا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني دو موان اكس اللي هي بلوس لانفيني. علاش؟ موان مع الموان اللي هي بلوس لانفيني، يعني هادي باينه، هادي عطاتنا بلوس لانفيني، هادي لا جوستيفيكاسيون ديالها. بالنسبه لهادي عندنا لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني اكس كاري موان 4 اللي هي بلوس لانفيني، وملي ندخل عليها لا راسين تبقى بلوس لانفيني. واضح؟ وحنا لقينا لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني اي كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. يلا ونمروا لا troisième question A. Étudier la dérivabilité à droite de 2 puis à gauche de moins 2. يعني غادي نبداو بلا dérivabilité à droite de 2، يعني قابلية الاشتقاق على اليمين في 2. يعني ملي كنقول à droite de 2 هي 2 بلس وندير لا relation f de x moins f de 2 sur x moins 2. واش متفقين؟ هنايا عندنا الاف دو 2 شحال هي تقريبا، نجي نحسبو هنايا، لاحظ معايا لا غاسين دو كاري موان 4 موان 2 صافي. عندنا الاف دو 2 يعني فيما لقيت الاكس نغومبلاسيها ب 2، غاسين دو 4 موان 4 اللي هي 0 اللي تعطينا اللي هي موان 2. متفقين؟ يعني الاف دو 2 اللي هي موان 2. لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 بلس le f de x racine x carré moins 4 moins x هذه هي ال f de x moins f de 2. ال f de 2 اللي هي moins 2 مع الموان د الغولاسيون اللي تولي plus 2. واضحة؟ sur x moins 2. يلا هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نفاكتوريزيو باش بالموان. فين نفاكتوريزي بالموان؟ لاحظ معايا هنايا غادي نفاكتوريزي بالموان هكذا اللي تبقى اكس موان 2 موان اكس بلس 2 اللي هي هادي سور اكس موان 2. هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي ا موان بي، ها هي ا موان بي. بامكان شنو ندير؟ لو كونجوغي اللي يكون ا بلس بي. متفقين؟ عرفنا ملي نديرو لو كونجوغي الأ غادي ندير عليها كاري، ها هي قلنا اللي تعطينا أ كاري موان بي كاري، هادشي كنعرفو، اللي تولي هي إكس كاري موان 4. واضح؟ وبالنسبة للثانية اللي هي بي غتولي إكس موان 2 كاري سور، ومنساش لو كونجوغي اللي ضربت فيه الفوق خصني نضرب فيه حتى لتحت، اللي تولي هي إكس موان 2 فاكتور racine x carré moins 4 plus x moins 2 هكذا. دابا لو كونجوغي عندي مزيان صحيح. لا ليميت كون x طون فيغ 2 بلس، هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي ايدونتيتي روماركابل اللي هي ا كاري موان بي كاري، لان 4 هي 2 كاري اللي تكون هي x
moins 2 فاكتور دو x بلس 2. هنا كتبان ليا بلي كاينه x moins 2 هنا وكاينه هنايا، يعني بالامكان فاكتوريزي بها، يعني بالامكان فاكتوريزي بالx moins 2. شنو يبقى لداخل؟ تولي x بلس 2، وفي هاد الطرف عندنا x moins 2 او كاري اللي هي x moins 2 فاكتور دو x moins 2. في حالة لا فاكتوريزيت بوحدها غادي تبقى وحدها، وغادي ندير الموان وندير x moins 2 هكذا. يلا نكملو اللي غادي تولي sur x moins 2 facteur de x carré moins 4 plus x moins 2. غادي نسامبليفي بالx moins 2 ونشوف شنو يبقى ليا. لا ليميت كون x tend vers 2 بلس هنايا عندنا x بلس 2 moins x بلس 2. هادي لا في حالة الانشرتها تعطينا x بلس 2 moins x بلس 2 moins x تمشي مع بلس x تبقى 2 بلس 2 اللي هي 4 sur racine x carré moins 4 plus x moins 2. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نغومبلاسي ب 2. بلا نغومبلاسي ب 2 شنو غتلقى؟ 2 كاري موان 4 اللي هي 4 موان 4 سي 0، وهنايا 2 موان 2 سي 0، يعني في لو دينوميناتور 0 في لو نيميراتور 4. شنو غادي ندير في الزيرو؟ واش 0 بلس ولا 0 موان؟ يلا لاحظ معايا مزيان. هنا كيف كتشوفوا معايا غاسين اكس كاري موان 2، هنا 100% غادي يخرج ليا 0. شوف هادي باينه 0 بلس، صافي هادي راه باينه بان كاين لا غاسين يخرج 0 بلس. مي عندي هنا الاكس موان 2، بما ان عندي اكس موان 2 يعني الا درت طابلو تسين هكذا ودرت هنا 2 يعني سانيل اون 2، هنا تكون بلس هنا تكون موان. هنا كتشوفوا معايا هنا كتلاحظوا بان عندنا ادغوات 2 2 لو سي بوزيتيف، يعني هذه تكون بوزيتيف وهذه كذلك تكون بوزيتيف ملي تكون اكس طون فيغ 2 بلس. واش متفقين؟ يعني بجوج بيهم بوزيتيف، وبما ان بيناتهم البلس غادي تكون 0 بلس. واش متفقين؟ لا ريبونس سي بلس لانفيني. دابا غادي نمرو ليتود دو ديريفابيليتي ا غوش دو موان 2. ندير اف دو اكس موان اف موان 2 sur x moins 2 اللي هي x plus 2. la limite quand x tend vers moins 2 moins f de x عرفناها اللي هي غاسين x كاري moins 4 moins x. f de moins 2 هي فين حسبتها؟ شوفوا معايا f de moins 2 غاسين moins 2 كاري moins 4 اللي هي 0، والx غادي نغومبلاسيها بالموان 2 مع هاد الموان تولي بلس 2 اللي غتجينا هي moins 2 sur x moins 2. ندير la limite quand x tend vers moins 2 moins. هنا شنو نحاول ندير؟ غادي نحاول نفرق، هادي نعتبرها هي a وهادي هي b. لاحظ معايا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نكتب لا غاسين x كاري موان 4 وغادي نفاكتوريزي بالموان تبقى x بلس 2. هنا ما ننساش راه عندي x بلس 2 ماشي x موان 2 عفوا، هنا x بلس 2 sur x plus 2 ها ولات a moins b sur c اللي تعطينا شحال اللي هي a sur اللي هي a sur c. يعني غادي ناخد هادي وخصني نقسمها على هادي وندير الموان وندير x plus 2 sur x plus 2 يعني بكل بساطة. واضح؟ اللي تعطينا هادي تمشي مع هادي تولي هي موان زهنة. ندير لا ليميت كون x tend vers moins 2 moins racine x carré moins 4 sur x plus 2. هنا لو غومبلاسيت بالموان 2 غادي تلقى 0 sur 0، يعني هادي خصني نشوف ليها شي حل. شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا ليميت كون x tend vers moins 2 moins racine x carré moins 4 fois racine x carré moins 4 sur x plus 2 facteur racine x carré moins 4. يعني ضربت في لو نيميراتور اي في لو دينوميناتور في racine x carré moins 4 moins. يلا نكملو اللي تعطينا لا ليميت كون x tend vers moins 2 moins. هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي
racine de a fois racine de a اللي هي a. racine de a fois racine de a اللي هي a. شنو تبقى اللي هي x carré moins 4 اللي هي x moins 2 facteur x plus 2 sur x plus 2 facteur x carré moins 4 moins 1. غادي نسامبليفيي بالx plus 2 اللي تبقى لا ليميت كون x tend vers moins 2 moins تبقى x moins 2 sur racine x carré moins 4 moins 1. لا غومبلاسيت بالموان 2 غتبقى لنا اللي هي موان 4 الفوق سور 0 وبما ان كاين لا غاسين ا 100% غادي يكون 0 بلس موان 1 موان 4 سور 0 بلس اللي هي موان لانفيني مع هاد الموان 1 اللي هي موان لانفيني. واش متفقين؟ هادي راه باينه وهنا كان بالامكان ديالي نخدم بنفس الطريقه. يعني ملي وصلت لهاد المرحله هنايا هادي كان بامكاني نخدم بنفس الطريقه. عندنا a moins b sur c اللي هي a sur c moins b sur c وغادي نلقى نفس النتيجه. يعني للتلاميذ اللي ما فهموش هذه اللي درتها في الاخير هنا واش متفقين؟ يعني بامكانهم يخدموا بداك الطريقه اللي قلت لكم هنا وغتلقاو لا ريبونس سي موان لانفيني وهنا لا ريبونس سي بلس لانفيني. ملي ساليت لي دو ليميت دونك f n'est pas dérivable à droite de 2 et à gauche de moins 2. يعني الدالة غير قابلة للاشتقاق على يمين 2 وعلى يسار ناقص 2. لا كيسيون بي انتربريتي لي دو ريزولتا غرافيكمون يعني خصني ندير التأويل الهندسي للنتائج السابقة. عرفنا بأن l'étude de dérivabilité à droite de 2 عطاتنا اللي هي بلس لانفيني يعني عندها une interprétation géométrique. شنو غنقول C2F admet هادشي كنا درناه في التمرين السابق C2F admet une demi tangente. بما انني لقيت لانفيني غادي يكون une demi tangente verticale. واش متفقين؟ C2F admet une demi tangente verticale orientée vers le haut يعني موجه نحو الأعلى لأنني عندي بلس وهنا لقيت بلس يعني بلس فوا بلس سي بلس غادي يكون نحو الأعلى صافي. سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال اورينتي فيغ لو هو. نبغي نزيد اون فاش من نقطة في 2 والاف دو 2 يعني في هاد النقطة هادي 2 والصورة ديالها اللي هي اف دو 2 أنا فين كيكون عندي سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت واش متفقين فيرتيكال. بنفس الطريقة سي دو اف حسبنا ليميت كون اكس طون فيغ موان دو موان ولقيتها في التالي اللي هي موان لانفيني. كذلك هو مثال سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال اورينتي موجه نحو اورينتي فيغ لو هو. علاش؟ لان عندي موان فوا موان. ها نشوف هاد الموان هادي مع هاد الموان هادي اللي خرجت ليا موان فوا موان سي بلس يعني كتعرف فيغ لو. الا كانت انا بلس لانفيني غادي يكون فيغ لو با نحو الاسفل اورينتي فيغ لو هو فاش من نقطة موان 2 اي اف دو موان 2. متفقين؟ وبهكا درنا l'interprétation géométrique du résultat précédent. ونمروا لا quatrième question A. Montrer que f' de x égale x moins racine carrée de x carré moins 4 sur racine x carré moins 4. يعني خصنا نحسبوا f' de x. f' de x لاحظ معايا هاد لا فونكسيون سهلة باش ندير لها لا ديريفابيليتي. لاحظ معايا racine x carré moins 4 moins x شنو تعطينا هنا. هاد البريمه تدخل على هاد لا غاسين وتدخل على موان اكس. بالنسبه لموان اكس راه باينه شنو هي لا ديريفي ديالها اللي هي موان زا. بقات لي لا ديريفي غاسين اكس كاري موان 4. غادي ندير هي اكس كاري موان 4. هنا شنو غنطبق عليها الغولاسيون ديال غاسين دو او اللي هي او بريم سور 2 غاسين دو او سور 2 غاسين اكس كاري موان 4 واضحه اللي غتعطينا هي شحال
هنا لا ديريفي ديال اكس كاري اللي هي 2x sur 2 racine x carré moins 4. غادي نسامبليفي ب 2 وغادي ندير لو دينيميناتور كومان غادي يكون هو اللي هو racine x carré moins 4. هنا يبقى x وهنا موان racine x carré moins 4. وهادشي اللي كان خصنا نوصلو ليه حنا وصلنا ليه. واضح؟ هادي هي f prime دو x. La dernière question, donnez le tableau de variation de f. ملي كطلبوا منك لو طابلو دو فارياسيون يعني خصنا نعرف لو سيني ديال من لو سيني ديال اف بريم دو اكس. يعني الا كانت الاف بريم بوزيتيف هذاك يعني بان الاف راك كرواسونت، مي الا كانت الاف بريم نيجاتيف هذاك يعني بان الاف ديك كرواسونت. دابا شنو كيبان لكم، واش الاف بريم واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ يلا شوفوا معايا كيفاش نعرفوا لو سين دو اف بريم. هنا كيف شفتوا معايا بان لو دينيميناتور بوزيتيف بقى ليا لو نيميراتور. ما ننساش بان دي دو اف كنا شفناها في الاول اللي هي دو موان لانفيني جوسكا موان 2 union 2 بلس لانفيني. هنا عندي دو انترفال، عندي ان انترفال بوزيتيف وعندي ان انترفال نيجاتيف. هنا ملي كنكون خدام في النيجاتيف يعني كيف ما خديت اكس دو لانترفال موان لانفيني موان 2 يعني اكس راها نيجاتيف، يعني اكس نيجاتيف. واش متفقين؟ هي اكس دو لانترفال موان لانفيني موان 2 وهنا عندي لا غاسين مع هاد الموان، يعني هادي يكون نيجاتيف وهادي يكون نيجاتيف، يعني لو نيميراتور سي نيجاتيف. غادي نكتب سور لانترفال موان لانفيني موان 2 لا خدينا اي قيمه دو موان لانفيني جوسكا موان 2 ا 100% تكون انفيريور ستريكتومون ا 0. واش متفقين؟ وعندنا كذلك موان غاسين اكس كاري موان 4 بما ان عندي لا غاسين وعندي مع هاد الموان فانه كذلك يكون انفيريور ايكال 0. هادي راه باينه. واش واضحه؟ دائما يكون صغر من الصفر لان كاين لا غاسين مع هاد الموان يعني راه صغر من الصفر. هادي صغر من الصفر وهادي صغر من الصفر شنو تعطينا؟ بان اف بريم دو اكس انفيريور ايكال 0 سور لانترفال موان لانفيني موان 2. نيك هادي واضحه مزيان. مي دابا لا خديت اكس de l'intervalle 2 plus l'infini 2 jusqu'à plus l'infini يعني الاكس راه بوزيتيف ولا غاسين عندي بوزيتيف وبيناتهم الموان. ما غاديش نعرف واش لا ريبونس بوزيتيف ولا نيجاتيف. عرفنا بان بجوج بيهم عندهم لو ميم سين، يعني الا خديت هذه اللي هي الا وهذه هي البي بيناتهم الموان. هذه الا راه بوزيتيف لان قلنا اكس راه ابارتي على انترفال 2 بلس لانفيني، وعندي لا غاسين كذلك راه بوزيتيف. ميم اللي درت لا ديفيرونس ما عرفتوش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني شنو غادي ندير؟ بما انهم جوج بيهم بوزيتيف يعني غادي نرفع الأ للكاري. لاحظ معايا شنو غادي ندير اللي تعطينا هي إكس كاري موان غاسين إكس كاري موان كات لو دو أو كاري هكذا. اللي تعطينا شحال؟ اللي هي إكس كاري موان إكس كاري بلوس كات، لأن الموان تدخل للإكس كاري اللي تولي موان إكس كاري والموان مع الموان سي بلوس كات، يعني اللي هي بلوس كات هي موجبة. بما أنها موجبة يعني سيبيرور إيكال زيرو، شنو يمكن ليا نقول؟ بأن إكس كاري موان لا غاسين دو إكس كاري موان كات كاري سيبيرور إيكال زيرو. يعني بالإمكان هادي نديها للطرف الآخر باش تفهمون شنو غادي ندير. غاسين إكس كاري موان كات وهنا ندير كاري. بما أن هادي بوزيتيف وعندنا كذلك الإكس بوزيتيف يعني بالإمكان نحيد الكاري وتبقى إكس سيبيرور إيكال أ غاسين إكس كاري موان كات. دابا ندوزها للطرف الآخر تولي إكس موان غاسين إكس كاري موان كات سيبيرور إيكال زيرو. واش متفقين؟ يعني راها موجبة. دو اف بريم دو اكس سيبيرور إيكال زيرو سور لانترفال دو بلوس لانفيني. دابا عرفنا لو سين ديال اف بريم دو اكس سور لي دو انترفال، يعني بإمكاني ندير طابلو دو فارياسيون بكل بساطة اللي غادي يكون بهاد الشكل هادي. لاحظ معايا. يلا نبدا. هنا كنوضع اكس، هنا اف بريم دو اكس وهنا اف دو اكس. هنا كنوضع لو دومين دو ديفينيسيون دو موان لانفيني جوسكا موان 2 اي دو 2 جوسكا بلوس لانفيني. عرفنا من موان 2 حتى ل 2 لا فونكسيون ني با ديفيني، هادشي اللي شفنا.
هنايا وكذلك sur cet intervalle. واش واضح؟ de 2 jusqu'à plus l'infini عندنا f' de x positif et de moins l'infini jusqu'à moins 2 c'est négatif. يعني هنا تكون décroissante وهنا غتكون croissante. عرفنا بأن la limite quand x tend vers plus l'infini c'est la limite quand x tend vers plus l'infini c'est 0 plus l'infini اللي هي 0 et la limite quand x tend vers moins l'infini اللي هي plus l'infini. واضح؟ وحسبنا ال f de moins 2 اللي عطاتنا اللي هي 2 وال f de 2 اللي هي moins 2. هادشي اللي كنا حسبنا في الأول. هاي ال f de moins 2 اللي هي 2 بالنسبة ل f de 2 اللي هي moins 2. وهذا هو لو طابلو دو فارياسيون. وبهاك كنكونو سالينا هاد التمرين هذا. نتمنى يكون واضح ومفهوم. الا كان شي سؤال ولا شي اقتراح خليو لي في الكومونتير لتحت حتى نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه لا بارتي الاخرى كاع من لو كور. هي ما كتحطش بزاف مي بغيت نخدمها معكم. خصكم تعاودوا هاد لي زيكزيرسيس كاملين اللي خدمنا اليوم وحتى نتلاقاو في فيديو اخر. تهلاو في راسكم. مع السلامه.